البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا بصحه جيده. اليوم جيت نقدم لكم وصفه زوينه اللي هي الكيك بالتفاح والحامض. كتجي رائعه وخفيفه والريحه ما نقولكمش يا سلام. ودابا غادي ندوزو للمقادير. دابا غندوزو على بركه الله المقادير. غادي نحتاجو 3 ديال البيضات، 3 الكيسان ديال الفرص مغربل، نص كاس نتاع الزيت، كاس قل شي شويه ديال السكر، ياغورت طبيعي، خماره، و 3 ديال التفاحات، وشويه ديال العصير ديال الحامض، وقبيصه الملحه. غادي ندوزو دابا على بركه الله للطريقه. غنبداو بالبيض. بسم الله. وغنضيفو السكر وغنخلطو هاد المكونات مزيان. غادي نضيفو الياغورت، الزيت، وغنخلطو هادشي مزيان تينسجم ويذوب لينا السكر. غادي نديرو نص معلقه صغيره نتاع حامض، قياس ديال معلقه صغيره، غادي نديرو قبيصه د الملحه، وغادي نديرو الطحين اللي مغربل من قبل. غادي نديرو 2 كيسان الوالا، ونشوفو على حساب الدقيق شحال غادي نزيدو في الكاس الثالث. نزيد الخماره، ونزيد نص ديال الكاس، صافي. انا ما غاديش نكمل الكاس كامل، درت غير 2 كيسان ونص على حساب البيض الصغير. انا درت غير 2 كيسان ونص. صافي هذا هو القوام. خصو يكون شويه ثقيل باش التفاح ما يهبطش لينا القاع ديال المول. صافي دابا حنا خلطنا الكيك ديالنا. غادي ندوزو غنقطعو التفاح دوائر، ونشوف كيفاش قطعتهم. من بعد ما درت الكيك ديالي في المول، من بعد ما دهنته بالزبده وشيتو الدقيق، وقطعت التفاح على هذا الشكل هادو. دابا غادي نديرو في الكيك ديالنا، نديرو بحال هكا بهذا الشكل، وحده حتى وحده. ونستمر هكا حتى نكمل التفاح كامل اللي عندي.
دابا غادي ندير له السكر من الفوق فوق التفاح. نديرو هكا شويه غير فوق التفاح، نديرو السكر باش يعطينا داك اللون الذهب. وغادي ندير طريفات نتاع الزبده هكذا من الفوق. صافي انا غادي ندخل الكيك ديالنا على الفران نسخنو من قبل ونشوفوا الشكل النهائي ديال الكيكه ديالنا كي تيجي. هذا هو الشكل النهائي البنات ديال المسكوته ديالنا اولا الكيكه. كتجي زوينه والريحه غزاله، الحامض والتفاح عطي واحد الريحه زوينه وكيجي خفيف ها مهوي من الداخل، كيجي غزال يا البنات. جربوه وبالصحه والراحه والى اللقاء في وصفه جديده ان شاء الله.